بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أرحب بالحضور الكريم اللي شرفونا الليلة في ندوة التحالف الثالثة في مقركم، فأهلا وسهلا بالجميع. إذا أردنا أن نتحدث عن رؤيتنا للإصلاح وإيجاد الحلول، يجب أن نشخص المشكلة. مشكلتنا الأولى والرئيسية في الفترة السابقة كانت في شخص رئيس الوزراء والحكومات السابقة. رئيس مجلس الوزراء السابق استفرد في معظم السلطات، وكان يتخذ القرار فردي، ولم يستطيع البرلمان أن يوقف عند حده. حافظ إبراهيم عندما وصف سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو عمر، ذكر: وما استبد برأي في حكومته إن الحكومة تغري مستبديها، رأي الجماعة لا تشقى البلاد به رغم الخلاف ورأي الفرد يشقيها. ما وصلت إليه الكويت في الفترة الأخيرة هو نتاج القرار الفردي لرئيس الحكومة السابقة، اللي دائما نسمع منه عبارة الدستور بجيبي، ونسمع من أصحابه ومؤيدين: أنتوا دستوا ببطن الدستور. وأنا راح أبين منو داس ببطن الدستور، وراح أذكر اللي كان يقول الدستور بجيبي، وبين لجميع المواطنين وين انتهكت الحكومة السابقة الدستور في بعض المواد. أول مادة تكلمت اللي هي مادة 181 من الدستور، ذكرت أنه لا يجوز تعطيل أي مادة من مواد الدستور. بعد ذلك نذهب إلى المادة 32 من الدستور والمادة 34 من الدستور، التي تحدثت عن أنه لا يجوز المتهم بريء حتى تثبت إدانته، ولا يجوز تعذيب أي مواطن وإيذائه جسمانيا. ونسأل رئيس الحكومة السابق وحكومته اللي تعرض له الدكتور عبيد الوسمي من سحل، ألا يتعارض مع هذه المواد الدستورية؟ اللي تعرض له محمد غزاي الميموني رحمه الله، ألا يتعارض مع هذه المواد الدستورية؟ بعد ذلك نذهب إلى المادة 38 من الدستور: للمساكن حرمة. الرسول صلى الله عليه وسلم دائما يتعوذ، دائما يستعيذ الرسول صلى الله عليه وسلم من قهر الرجال، وما تعرض له النائب السابق جمعان الحربش هو قهر الرجال. عندما انتهكت الحكومة الدستور وانتهكت حرمة المنازل ودخلت بيت جمعان الحربش واعتدت على النواب وعلى الشعب. المادة 40 من الدستور اللي تنص على أن الدولة يجب أن تتكفل بالتعليم. وأنا أقول مشكلة 2000 طالب اللي لم يتم قبولهم في جامعة الكويت، أين الحكومة السابقة من هذه المادة؟ المادة 44 من الدستور اللي تحدثت عن قانون التجمعات، وأن المواطنين يجوز لهم أن يتجمعون بشرط أن يكون تجمع سلمي. ناصر محمد وحكومته شوهوا سمعة الكويت، حنا متميزين على دول المنطقة بالديمقراطية. صوروا الأمر كأن انقلاب بالحكم، تواجدت الدبابات وطائرات الهليكوبتر والقوات الخاصة والمقنعين والكلاب البوليسية عزكم الله، كأن الدولة في انقلاب، وهذا يسيء للديمقراطية الكويتية. هذه المواد تم تعطيلها من الحكومة،
وكانت هي السبب رئيسي للفوضى السياسية اللي عشناها الفترة السابقة. أنا بتكلم عن المادة 98 من الدستور، لأن البعض يطالبنا كمرشحين أن نقدم برنامج انتخابي، وأنا أقول أن البرنامج الانتخابي تقدمه قوائم المرشحين إذا كانت هناك حكومة شعبية، تقدم القوائم برنامج انتخابي تلتزم في حال نجاحها وتشكيلها للحكومة أن تنفذ هذا البرنامج الانتخابي. لكن حنا في وفقا للدستور، وفقا للمادة 98، أن البرنامج تقدم الحكومة، وإحنا دورنا كنواب إذا حالفنا الحظ أن نعتمد هذا البرنامج ونبدي ملاحظاتنا عليه. النواب دورهم تشريعي ورقابي، رقابي يتابعون كل أعمال الحكومة، وإن أخطأ أي وزير يحاسبونه. ما هو مطلوب منا إحنا نقدم برنامج انتخابي. وأنا أقول لكم شغلة، اليوم الكويت لما المواطن يستاء وين التنمية؟ اليوم الكويت بفضل الله سبحانه وتعالى عندها وفرة مالية، والمستشارين والخطط الموجودة في أدراج مجلس الوزراء كفيلة بأن تجعل الكويت في مصاف الدول المتقدمة. لكن القضية ما هي قضية تنمية، ولا هي قضية وفرة مالية، ولا هي قضية خطط. أنا بعطيكم بس مثال بسيط. دائما يسألوننا شنو نظرتكم للتعليم والصحة والإسكان. أنا قاعد أقول خطط موجودة في أدراج مجلس الوزراء. بعطيكم مثال بسيط على الصحة. تقدم وزير الصحة السابق إلى رئيس الحكومة بمشروع سوف يجعل الكويت خلال عامين أفضل دولة على مستوى الوطن العربي على الأقل في مجال الخدمات الصحية. المشروع باختصار إنشاء 6 مستشفيات خاصة للضمان الصحي. بمعنى إذا ضربنا مثال على محافظة الأحمدي، إن إذا أنت من أهل الرقة مثلا راح تروح المستوصف ولن تجد زحمة الوافدين معاك، راح يكون لهم مستشفى خاص، بدال ما يقدمون الضمان الصحي أو أموال الضمان الصحي للدولة يقدمونها للمستشفى الخاص. تخيل مستوصف الرقة لما تروح وما تجد وافدين لن يكون هناك ازدحام. انتقل إلى العدان، راح تروح الأحد تطلب موعد في العيادات الخارجية راح يحطوا لك 2 أو 3 لأن ما في كثافة مراجعين. انتقل كذلك إلى الأسرة، انتقل كذلك إلى أسرة العناية المركزية. للأسف شفنا ناس كانوا بحاجة الدخول للعناية المركزية لكن يقول لك أنا ما عندي سرير. فبهذا الحل ما راح يكون عندنا مشكلة. ننتقل كذلك إلى عدد الممرضين والممرضات اللي قاعد يثقلون كاهل الدولة في الرواتب. إذا خرج الوافدين لمستشفى أو وفرنا الوافدين لمستشفى خاص، فمستشفى العدان تقريبا في 4000 ممرض وممرضة لسنا بحاجتهم جميعا، نحتاج النص. انتقل كذلك إلى الأطباء، في العدان تقريبا 400 طبيب. إذا نقلنا الوافدين لمستشفى خاص فلسنا بحاجة لل400، وراح نستبعد 200 اللي هم أقل كفاءة، اللي هم أصلا مشاكل العدان في تشخيصهم وعلاجهم، ونبقي 200 اللي على درجة عالية من الكفاءة. هذه الأمور لما نتكلم عن برنامج انتخابي موجودة، ولكن بكل أسف الحكومة جعلت هذه الخطط في حبيسة الأدراج طوال الفترة السابقة. احنا نتكلم عن الجانب الآخر اللي هو دورنا التشريعي. دورنا التشريعي يكمن في إصلاح الدستور. اليوم لما نتكلم ونقول الدستور ما هو قرآن كريم، ولا يوجد تشريع صالح لكل زمان ومكان إلا شريعة رب العالمين. الدستور احنا أخذناه من فرنسا مرورا بالمصريين بعد بعض التعديلات. المصريين عدلوها 4 مرات، والفرنسيين اللي هم أصحاب الدستور عدلوا أكثر من 20 مرة، ونحن لازلنا محافظين على النسخة الأصلية. الدستور نفسه في المادة 174، المادة 174
نصت على أنه لا يجوز أو لا يجوز تعديل الدستور إلا بعد مضي 5 سنوات على تطبيقه. وفي المذكرة التفسيرية ذكروا أن ال5 سنوات هذه القصد منها أن بعد تطبيق الدستور نرى أين المثالب وأين الأخطاء. البعض يتخوف، يقول لما نفتح تطوير الدستور نتحدث عن تنقيح، وأنا أقول المادة اللي بعدها مادة 175 جعلت ضابط أن إذا كان هناك تعديل يجب أن لا يخرج عن أمرين أو لا يقفل أمرين. الأمر الأول أنه لا يتعرض إلى قانون توارث الإمارة. الأمر الثاني أنه إذا كان هناك تعديل يجب الإعطاء المزيد من الحريات. لذلك إذا أردنا أن نخرج من الحلقة المفرغة هذه، أن دستورنا ما هو قرآن، دستورنا اللي حمل الكويت بعد الله سبحانه وتعالى في أزمة الحكم ب2006، دستورنا اللي حمل الكويت بعد الله سبحانه وتعالى من الربيع العربي، مثل ما قدمه لنا الجيل السابق، حقا علينا أن نقدم للجيل اللي بعدنا هذا الدستور المطور. لذلك أنا عندي بعض الأمور اللي راح أذكرها فيما يخص تطوير الدستور. هذه المواد راح أتكلم عن 4 مواد دستورية، وتعهد أمامكم أنا وإخواني ال4 في القائمة، إذا الله وفقنا نحن لا نحتاج إلى أغلبية برلمانية ولا نحتاج إلى تصويت الحكومة معانا. اللي راح نقدمه باختصار إن هذه القوانين راح نطلب تحويلها للمحكمة الدستورية، لأن هذه القوانين غير دستورية. أول قانون لما نتكلم عن المادة 7 من الدستور، المادة 7 اللي نصت على أن العدالة أساس المجتمع ويجب تحقيق العدالة الاجتماعية بين أفراد المجتمع. ونشوف نحط قانون الدوائر ال5، هذا القانون اللي تم تحديد الدوائر ال5 بناء عليه ب2006. ونشوف توزيع الدوائر، شوفوا بالرسم البياني كم عدد دائرتكم الدائرة الخامسة، وبالرسم البياني كذلك القوا نظرة سريعة على الدائرة الثانية. تتحدث عن أنه لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية. ليش حطوها؟ كانت في 81 بعد الحرب العراقية الإيرانية، إذا اتهموا أي شخص يقول كلمة موالي لإيران اسحبوا جنسيته. وللأسف أن الفئات الأخرى سكتت وتم سحب جناسي، وحنا نقول المخطئ يسحب جنسيته، لكن عطى حق اللجوء للقضاء. سكت المجتمع الكويتي عن هذا التجاوز الخطير للدستور، إلى أن جاء 90 أو 91 بعد الغزو، وراحوا بعض أبنائنا المتدينين للجهاد في بعض الدول وتم سحب جنسيتهم، وسكتت الفئات الأخرى عن نفس المشكلة. إذا المشكلة ما تمسني أنا مالي شغل. ووصلت إلى شبابنا المتدين، لأنه ذهب لأفغانستان، تسحب جنسيته، اسحب جنسيته، ولكن عطى حق اللجوء للقضاء. انتقل الأمر بعد ذلك إلى القبائل، وتم سحب الجناسي من البعض، حتى وصل الأمر إلى بعض التجار. وفي تاجر شهير تم سحب جنسيته. ليش؟ لأن هناك تعارض مع بعض المتنفذين. هذا القانون إذا الله وفقنا راح نطلب تحويله للمحكمة الدستورية لتعارضه بشكل واضح مع المادة 166 اللي تنص أن حق التقاضي مكفول. تبي تسحب جناس العالم اسحبها، لكن عطهم حق أن يروحون للقضاء ويدافعون عن نفسهم. هذا القانون راح نحوله للمحكمة الدستورية حتى نسحب العصا اللي السلطة قاعد تضرب فيها مكونات المجتمع.
المادة اللي بعدها المادة 50 والمادة 70 راح نطالب تحويلها للمحكمة الدستورية. المادة 50 تنص على مبدأ فصل السلطات، يعني السلطة التشريعية لا تتدخل في السلطة التنفيذية ولا تتدخل في السلطة القضائية. وخلينا نشوف المادة 80 شو تقول. المادة 80 تقول الوزراء أعضاء في مجلس الأمة بحكم مناصبهم، يعني من يساهم باختيار رئيس السلطة التشريعية ترى الحكومة. شفنا في آخر تصويت السعدون جاب 30 صوت والخرافي جاب 20 صوت، صوتوا 16 وزير مع الخرافي صار 36 واخذ الرئاسة. وين فصل السلطات؟ إذا الحكومة تتدخل في اختيار رئيس السلطة التشريعية، بل حتى في التصويت على طلب رفع الحصانة، وأبعد من ذلك اللي هو التصويت على مشاريع القوانين المقدمة في البرلمان، وأبعد من ذلك إن اليوم تعرفون إن إذا ما حضر وزير واحد على الأقل ما في جلسات مجلس الأمة. يعني صحة انعقاد جلسات السلطة التشريعية معلقة على السلطة التنفيذية. هذه المادتين بتضاربهم راح نعرضها على المحكمة الدستورية، إن هناك تضارب واضح بين المادة 50 والمادة 80. المادة الأخيرة اللي هي المادة 173 من الدستور، وهذه ما راح نعرضها على المحكمة الدستورية لأن هي بنفسها على المحكمة الدستورية، راح نطرحها كمشروع قانون في مجلس الأمة، اللي هي تحدثت عن إنشاء المادة 173 تحدثت عن إنشاء جهة قضائية للفصل في المنازعات الدستورية. تكلمت عن جهة قضائية. في المذكرة التفسيرية وضحت أن الجهة القضائية، أن الدستور ذكر جهة قضائية ولم يذكر محكمة قضائية، حتى يتم دمج القضاة والوزراء والنواب في هذه الجهة القضائية حتى يقبل الجميع بالحكم الصادر منهم. لكن اللي حاصل عندنا اليوم أن هناك خطأ في إنشاء قانون المحكمة الدستورية. يعني ودي أسوي إشارة إلى بعض من يريدنا أن نحترم قانون المحكمة الدستورية فيما يخص التشاوريات. أنا أقول ما بني على باطل فهو باطل. فإذا كان هذه الجهة اللي أكدت على قضية عدم دستورية تشاوريات، أنا أقول إن قانون إنشاء المحكمة الدستورية غير دستوري ويحتاج إلى تعديل. فيما يخص دور النواب في قضية الرقابة والتشريع، أنا أقول إن أنتم من يحدد هذا الموضوع. اليوم إذا أردتم أن يكون هناك مجلس قوي يحاسب الوزراء، يجب أن نسعى جميعا لإيصال 25 اللي هو العدد اللي يوصل رسالة للحكومة إن متى ما أخفقتم ترى العدد طرح الثقة موجود، وعدد عدم التعاون موجود. فقضية حتى نفعل الدور الرقابي لمجلس الأمة المسؤولية تقع على عاتقكم في إيصال 25 نائب يكونون من النواب الأحرار اللي يمارسون دورهم الرقابي بكل نزاهة. وإذا أردنا إقرار المشاريع فالدور عليكم لإيصال 33 نائب نضمن بهذا العدد أغلبية مريحة لإقرار المشاريع القوانين المقدمة في البرلمان. أنا بتكلم الآن عن رئيس الوزراء القادم مهما كانت شخصيته بغض النظر عن الأسماء. رئيس الوزراء القادم يجب أن يعلم أن منصب رئاسة الوزراء منصب غير محصن، ويجب أن يعلم أن موضوع مواجهة الاستجوابات وعلانية الاستجوابات هذا مطلب أساسي لكل الشعب. ويجب أن يعلم
أن الهروب من المواجهة وسرية الاستجوابات، ولا مع ناصر محمد؟ وفي مفاهيم جديدة لازم احنا نستوعبها كمواطنين. ان اليوم المسؤول الاول عن محاسبة الوزراء مو النواب، المسؤول الاول عن محاسبة الوزراء هو رئيس مجلس الوزراء. يجب ان تكون هناك محاسبة داخل مجلس الوزراء. انت اللي اخترتهم وانت اللي تحاسبهم. وان لم يحاسب رئيس مجلس الوزراء وانت حجج وقال كل وزير مسؤول عن وزارته، انا اقول له باذن الله سوف نحاسب الوزراء المقصرين ونحاسبك على عدم محاسبتهم. فلا يتنصل عن محاسبة الوزراء. واليوم في قضية مهمة يجب أن يعيها رئيس الوزراء والوزراء، أن البشوت في العروس وفي العزاء البشت ما هو كرسي الوزارة. أنت اليوم في وظيفة عامة للدولة، سواء رئيس الوزراء أو الوزراء، أنت اليوم في وظيفة عامة للدولة تخدم أبناء الكويت، ويجب أن تكون أبوابك مفتوحة للجميع. اللي يحب أوصله كذلك رسالتنا من الخامسة، إن اليوم المطلوب من رئيس مجلس الوزراء القادم أن يحسن اختيار الوزراء. يجب على رئيس الوزراء القادم أن يحسن اختيار الوزراء، لأن هذا المنصب تكليف وليس تشريف. ويجب أن يفهم نقطة واضحة، أن الحقبة السابقة انتهت. ما عاد الشعب الكويتي يقبل بقضية جتني أوامر من فوق ولا جتني أوامر من تحت ما دريت عنها. أنت اليوم قبلت بهذا المنصب، فأنت أمامنا دستوريا المحاسب عن كل خطأ. إذا قاعد تحجج وتقول جتني أوامر من فوق أو أوامر من تحت، أقول لك من يقبل بهذا المنصب يقبل باستحقاقات الدستورية. وعلى رأس هذه الأمور اللي راح نطالب فيها، وأولها وهي محاسبة الراشي والمرتشي والكشف عن صاحب اليوكن اللي الكل يعرفه والكل يعرفه جيد، لكن بدوركم بإيصال الشرفاء الأحرار حتى نحاسب هذا الشخص مهما بلغت منزلته. وأنا أقول حق رئيس الوزراء الحالي والوزراء، طلع كلام هاليومين بتويتر في بعض وسائل الإعلام أن هناك أجهزة تنصت. أنا ما يعنيني أن الشيخ عذب الفهد طلع من أمن الدولة، وهذا الكلام اللي طالع الآن بتويتر أن الشيخ عذب الفهد بعد ما طلع من جهاز أمن الدولة أخذ معاه بعض أجهزة التنصت وقاعد يتنصت على المرشحين وعلى المواطنين. أنا بس أحب أذكر رئيس الوزراء في المادة 39 من الدستور: حرية المراسلة البريدية والبرقية والهاتفية مصونة وسيرتها مكفولة، فلا يجوز مراقبة الرسائل أو إفشاء سريتها إلا في الأحوال المبينة في القانون وبالإجراءات المنصوص عليها فيه. أنا لا يعنيني إن فلان أو فلان طلع من هذا الجهاز أخذ الأجهزة معاه وقاعد يتنصت على المرشحين. أنا اللي يعنيني لرئيس الحكومة من دخل هذه الأجهزة الكويت وتحت أي بند
وتحت أي سند قانوني. يا رئيس الحكومة الحالي أنت وزرائك، إذا لم تتخذ إجراءات سريعة في هذا الموضوع، فأول موضوع نفتح معاك في 16/2 تسلط على الناس. أنا في الختام ودي أتكلم إذا سمحتوا لي في التحالف. أنا ما تكلمت في الندوة الأولى عند أخوي عايض العتيبي، ولا تكلمت في الندوة الثانية عند أخوي ماضي الهاجري. أنا حبيت أتكلم في مقري اللي هو مقركم. أنا اليوم ملتزم مع أخواني في القائمة، وأنا أطلب من أبناء عمومتي وجميع من يعز علي وعز عليه أن يلتزم بهذه القائمة، وإن كان وأن يكون صوت فهد ناصر الدوسري أولا، وماضي الهاجري ثانيا، وعايض العتيبي ثالثا، والصوت الرابع لي. وأنا أسألكم بالله، إذا أحد مرتبط مع مرشح آخر لأي ظروف كانت وبيطيح صوت من القائمة، يطيح صوتي أنا ويلتزم مع القائمة. حنا اليوم التزمنا كمرشحين، وانتم طلعتونا وقلتوا اللي تشوفونا حنا ندعمكم، وحنا اجتمعنا الأربعة، وبإذن الله وبفزعتكم وفزعة أهل الدائرة سوف نحصل على مراكز متقدمة ب2-2. وعيب على رجل يقول كلمة ولا يحتميها. أنا ملتزم مع هذه القائمة، ولا تنظرون للإشاعات التي تحاول أن تضرب هذه القائمة. نحن التزمنا التزام رجال وكل ثقة أن الجميع إخواني في القائمة ملتزمين بهذه القائمة. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها وأميرها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الشكر للمرشح خالد المطيري على ما قدم وعلى طرحه للتعديلات الدستورية الجميلة، واللي هي الحقيقة مطلب للفترة القادمة، وهي فعلا تحقق التعديلات المطلوبة. يا جماعة تفضلوا على عشاكم، ويا هلا ومرحبا فيكم باللي حضر في كل مكان، يا أهلا وسهلا. تفضلوا على عشاكم يا جماعة، يا هلا ومرحبا. ونأكد على استمرار الفعاليات مستمرة إلى موعد الانتخاب. عريف ناجح والله، وانا برا قلت اللي اختاره عريف ناجح. وينك تعال. متعب. كيف الحال؟ خلاص خالد شيء هذا مزيان. يلا حبيبي.